ما هي السورة التي نجد فيها سجدتان؟ باس. باس. كم عدد سور كم عدد آيات سورة الكوثر؟ 4. غالب. من أول من نسخ القرآن الكريم؟ عثمان بن عفان. صحيح يا علاء. ما هي السورة التي سميت باسم أحد المعادن؟ سورة الحديد. صحيح يا علاء. من قتل من؟ قابيل أم هابيل؟ قابيل قتل هابيل. صحيح يا علاء. ما الشجرة التي جلست تحتها مريم عليه السلام حين ولدت عيسى عليه السلام؟ النخلة. يعطيك الصحة يا علاء. في أي سورة ذكرت فاكهة الموز؟ باس. كيفاش؟ جاوبت على الكل، جيت بهذه باس. صحيح. كم عدد الخلفاء الراشدين؟ خلفاء راشدين 4. والجواب صحيح. برافو عليك. شفت كيفاش كي تبدا النية صافية يا ربي يجيب وجهك للضوء. شنو يا اخويا؟ ها؟ امريكا 5 ملايين. علاء يعطيك الصحة. نصلح لك يا علاء. ما هي السورة التي نجد فيها سجدتان؟ هي سورة الحج. كم عدد آيات سورة الكوثر؟ 3. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. 3. من أول من نسخ القرآن الكريم؟ عثمان بن عفان. يعطيك صحة. ما هي السورة التي سميت باسم أحد المعادن؟ هي سورة الحديد. يعطيك صحة. من قتل من؟ قابيل أم هابيل؟ قابيل هو اللي قتل هابيل. يعطيك صحة. ما الشجرة التي جلست تحتها مريم عليه السلام حين ولدت عيسى عليه السلام؟ هي النخلة. في أي سورة ذكرت فاكهة الموز؟ أنت ما عرفتهاش على خاطر هي ما تقالتش بكلمة الموز، قالت بكلمة الطلح. والطلح في العربية هو الموز. هي في سورة الواقعة. من أول من جمع لا كهو احنا الخلفاء الراشدين نسأل. الخلفاء الراشدين. كم عدد الخلفاء الراشدين؟ 4. هما 4. يعطيك الصحة. أنت عن جدارة تاخذ 5 ملايين، وإن شاء الله نشوفوك في الفينال واقف هكاك وتضحك وعامل